السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنقدم الجزء الأول من عمل الجاكيت اللي احنا شايفينه قدامنا ده. الجاكيت ده أنيق جدا وغرزته جديدة وجميلة جدا، والموديل ده ينفع لأي مقاس. احنا هننزل المقاسات من أول سمول لحد 3 اكس لارج. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات والأدوات. الادوات اللي احنا هنستخدم خيط الجودي زي ما احنا شايفين، ده خيط جديد، ده خيط مصري. البيانات اللي عليه بتقول انه خيط قطن مصري 100%، عالي الجودة، ثبات عالي في الغسيل، ثبات عالي للضوء، ملمسه حريري والياف طبيعية. الشلة 100 جرام، 255 متر، طبعا مكتوب صنع في مصر. الإبرة اللي بنستخدم من أول إبرة 2 لحد إبرة 4. أنا هستخدم إبرة 2 في الموديل اللي احنا هنشتغله النهاردة. الجاكيت احنا شرحنا الجزء ده، عمل الجاكيت بالحردات زي ما احنا شايفين، حردة الإبط وحردة الرقبة. الجاكيت ده لمقاس 2 اكس لارج. في حاجة كمان أنا ما قلتهاش، البديل بتاع الخيط الجودي. لو انت مش متاح عندك خيط الجودي يبقى تشتغلي بإليزا ديفا. إليزا ديفا نفس السمك، نفس سمك الفتلة، بس طبعا الاختلاف ان ده قطن وديفا مش قطن، بس هي نفس سمك الفتلة. طبعا زي ما احنا شايفين كده الجاكيت قصير، فاحنا اشتغلنا على دوران الصدر. اول حاجة السلاسل بتاعتنا من مضاعفات العدد 12. فهنعمل ازاي؟ هنشتغل كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، ونكرر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد ما توصلي للمقاس المناسب بنزود 6 غرز، 1 2 3 4 5 6 بالشكل ده. يعني هنشتغل 12 في 12 في 12، وفي اخر السلاسل خالص هنزود 6 سلاسل اللي هي نص وحدة. انا كده عملت السلاسل من مضاعفات العدد 12، وبعدين زودت 6 سلاسل في الاخر، يعني عملت 72 سلسلة من مضاعفات العدد 12، وبعدين زودت 6 يبقى 78 سلسلة. بعد كده هرتفع 1 2 3 4 وسلسلة مسافة، هسيب 1 2 3 4 وادخل، هسيب الخمسة وادخل في الستة اخد عمود. بالشكل ده يبقى عمود سلسلة عمود، بعد كده سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اخد عمود، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها عمود، يبقى عمود سلسلة عمود زي ما احنا شايفين كده. اكمل وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، خدنا عمود وبعدين هناخد سلسلة وهنسيب غرزة وندخل في اللي بعدها هناخد عمود. كده اصبح عندي 39 فراغ. ده كده في النموذج المصغر. عايزة اقولك على حاجة، لو في سلاسل اتبقت عندك ممكن تفكيها خالص من غير ما تفكي الشغل، هتبقى بطريقة سهلة بتفكي السلاسل الزيادة. دلوقتي هنبتدي. هقول لكم بس على حاجة بسيطة،
احنا هنا في الجاكيت احنا قلنا من مضاعفات العدد 12 زائد 6. ليه قلنا زائد 6؟ علشان عندي هنا الوحدة من 12 غرزة زي ما احنا شايفين كده. دي كده من مضاعفات رقم 12، كده من مضاعفات رقم 12 يعني 6 و6. فانا زي ما بدأت الشغل بالوردة دي برضو نهيت بالوردة، فكده احنا استغنينا عن نص وحدة اللي هو الجزء ده، ما عملناهوش الجزء ده. فيعتبر دي ال6 غرز اللي احنا زودناهم في نهاية السطر. يعني خدنا 12 في 12 في 12 وجينا في اخر السطر خدنا ال6 اللي هي عبارة عن الوردة اللي قصادنا دي، علشان يبقى نهاية السطر زي بدايته بالظبط. انا هنا في الجاكيت عملت 331 غرزة، 330 غرزة زائد عمود ارتفاع، بكده المجموع 331 غرزة اللي هي عبارة عن عمود سلسلة عمود سلسلة. دي البداية بتاعتنا. بعد كده هنرتفع 1 2 3 ونلف الشغل. هاخد عمود بلفتين، وعندي هنا فوق العمود اللي احنا ارتفعنا فيه ال3 سلاسل هنخرج من حلقتين في حلقتين ومش هكمل. هاخد عمود بلفتين في نفس المكان واخرج من حلقتين في حلقتين، يبقى معايا 3 حلقات على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة. بعد كده انا عندي هنا 3 فراغات، ادي فراغ التاني التالت زي ما احنا شايفين كده. هاجي هنا فوق العمود ده، هاجي هنا فوق العمود ده واشتغل عمود بلفتين ومش هكمل. اخد كمان عمود بلفتين واقفل واخد 3 سلاسل 1 2 3 واجي هنا في نفس المكان واخد حشو بالشكل ده وارتفع 1 2 3 4 5 6 7. نفس الكلام هسيب فراغ التاني التالت واجي هنا فوق العمود. انا عندي هنا العمود ده انا اشتغلت فيه، هسيب العمود اللي بعده والعمود اللي بعده واشتغل في العمود التالت. هاخد حشو بالشكل ده وارتفع 1 2 3 واخد عمود بلفتين في نفس المكان، كمان عمود بلفتين في نفس المكان. طبعا مش بنكمل الغرزة للآخر بالشكل ده اللي هي غرزة الكلاستر، واخدهم في حلقة واحدة. بعد كده هاخد عمود بلفتين، هسيب العمود ده والعمود ده واشتغل في العمود التالت. ادخل واخرج من حلقتين في حلقتين، كمان عمود بلفتين في نفس المكان واخرج من حلقتين في حلقتين واخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 وفي نفس المكان هاخد حشو وارتفع 1 2 3 4 5 6 7 واسيب عمود التاني وادخل في التالت اخد حشو وارتفع 1 2 3 3 سلاسل واخد عمود بلفتين في نفس المكان اللي خدت فيه السلاسل. اخرج من حلقتين في حلقتين، كمان عمود بلفتين في نفس المكان، اخرج من حلقتين في حلقتين غرزة كلاستر واخدهم في حلقة واحدة.
واخد عمود بلفتين، اسيب غرزة التانية اللي هي العمودين، واجي في التالت اخد عمود بلفتين وما كملوش، كمان عمود بلفتين في نفس المكان واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3، واجي هنا في نفس المكان اللي احنا اشتغلنا فيه اخد حشو بالشكل ده، واكمل لنهاية السطر بنفس النمط. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، خدنا ال7 سلاسل. بعد كده نرتفع 1 2 3، وهناخد عمود بلفتين في نفس المكان، اخرج من حلقتين في حلقتين، كمان عمود بلفتين في نفس المكان واخرج من حلقتين في حلقتين، واخدهم في حلقة واحدة، واخد عمود بلفتين، هسيب عمود التاني وادخل في التالت. طبعا السلسلة اهي، العمود اللي هو الارتفاع 3 سلاسل، هدخل واخرج من حلقتين في حلقتين، كمان عمود بلفتين في نفس المكان، واخرج من حلقتين في حلقتين، واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 3 سلاسل في نفس المكان، هاخد غرزة حشو بالشكل ده. بعد كده ارتفع 1 2 3 4 5 عشان ابتدي السطر اللي بعده. عندي هنا في الجزء ده كده هبتدي اشتغل نفس الكلام، غرزة كلاستر عبارة عن 2 عمود بلفتين، طبعا مش بنكملهم للاخر، بعدين ناخدهم في حلقة واحدة، بعدين نرتفع 1 2 3 3 سلاسل، ندخل في نفس المكان ناخد حشو. بعد كده نرتفع 1 2 3، ناخد عمود بلفتين في نفس المكان، كمان عمود بلفتين في نفس المكان، وناخدهم في حلقة واحدة. كده اصبح عندنا شكل الوردة. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل، وهاجي هنا في ال7 سلاسل اخد حشو، وارتفع 1 2 3، واخد عمود بلفتين. عندي هنا بين غرزتين الكلاستر في النص هنا، هدخل واخرج من حلقتين في حلقتين، كمان عمود بلفتين في نفس المكان، اخرج من حلقتين في حلقتين، واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3 3 سلاسل، وفي نفس المكان هاخد حشو، وارتفع 1 2 3، واخد عمود بلفتين في نفس المكان، كمان عمود بلفتين في نفس المكان، واخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. وارتفع 1 2 3 3 سلاسل، واجي هنا اخد حشو، وارتفع 1 2 3، واكرر. عندي هنا البتلتين اللي هما بتوع الوردة، عندي هنا في النص هاخد عمود بلفتين ومش هكمله، كمان عمود بلفتين ومش هكمله، واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3، واجي هنا في نفس المكان اخد حشو، وارتفع 1 2 3، واكرر. واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع 1 2 3، واجي هنا في السلاسل اخد حشو، واكرر نفس الخطوات لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. هنعمل مع بعض اخر بتلة، اخر بتلتين. هنيجي هنا في النص
وناخد عمود بلفتين ومش هنكمله، كمان عمود بلفتين ومش هنكمله، واخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 3 سلاسل، وفي نفس المكان هاخد حشو وارتفع 1 2 3 واخد عمود بلفتين في نفس المكان ومش هكمله، كمان عمود بلفتين ومش هكمله، واخدهم في حلقة واحدة زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هاخد عمود ب3 لفات، وهاجي هنا في اول غرزة عندي هنا اللي احنا خدنا فيها اول بتلة، هاجي هنا واخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين في حلقتين. المكان اللي احنا اشتغلنا فيه البتلة خدنا فيه عمود ب3 لفات، العمود ب3 لفات بيساوي ال5 سلاسل اللي احنا خدناهم في بداية السطر. يبقى كده اصبح عندي 7 وردات، 1 2 3 4 5 6 7. انا عندي هنا في الجاكيت عندي 28 بتلة، 28 وردة، 28 وردة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 وردة زي ما احنا شايفين كده. السطر اللي بعد كده هرتفع السلسلة والف الشغل، وفي نفس المكان هاخد حشو وارتفع 1 2 3 4 5، واجي هنا في نهاية البتلة واخد حشو 1 2 3 4 5، وعندي هنا في بداية البتلة اخد حشو 1 2 3 4 5، وفي نهاية البتلة اخد حشو 1 2 3 4 5، وبداية البتلة اخد حشو 1 2 3 4 5، ونهاية البتلة اخد حشو بالشكل ده، واكمل لنهاية السطر بنفس النمط. السطر اللي بعد كده احنا كده خلصنا السطر زي ما احنا شايفين 5 سلاسل حشو. السطر اللي بعد كده هنرتفع 1 2 3 وسلسلة مسافة، 3 سلاسل بمثابة عمود وسلسلة مسافة، وهنسيب غرزة وندخل في اللي بعدها ناخد عمود، بعد كده سلسلة وهنسيب غرزة وندخل في اللي بعدها هناخد عمود، سلسلة ونسيب غرزة وندخل في اللي بعدها اللي هي الحشو هناخد عمود بالشكل ده. ده تكرار للسطر الأول، عمود سلسلة عمود زي السطر الأول، سلسلة وهنسيب غرزة وندخل في اللي بعدها عمود، ونكرر لنهاية السطر عمود سلسلة عمود. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا اللي هو السطر عمود سلسلة عمود، وبنكرر نفس الوردات اللي احنا عملناها. عايزة تعملي سطرين او 3 او 4 على حسب الطول اللي انتي محتاجاه. انا هكتفي بدورين وارجع لكم. يعني انا هنا مثلا انا عاملة دورين، انتي عايزة تعملي 3 ادوار او 4 ادوار زي ما احنا شايفين كده، طبعا ده بيرجع لك. انا هكتفي بدورين وارجع لكم. يعني انا هنا عامله دور واحد، هعمل كمان دور وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده انا عملت دورين من الورود، دورين من الورود. هنا في الصورة 3 ادوار من الورود. طبعا انت عايزه تزودي عن كده طبعا ده بيرجع لك. دلوقتي بقى هنبتدي نعمل الغرزه التانية. دلوقتي هنبتدي نعمل السلاسل اللي هي اساس للغرزة اللي بعد كده. ارتفعت سلسلة
وهاخد حشو وارتفع 1 2 3 4 5 6 واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة والخامسة اخد حشو 1 2 3 4 5 6 واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة والخامسة اخد حشو 1 2 3 4 5 6 واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة والخامسة اخد حشو. يبقى انا كده خدت 3 فراغات وباخد حشو في الغرزة رقم 5. بعد كده 1 2 3 4 5 6 واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة الخامسة رقم 6 اخد حشو. يبقى كده انا في الفراغ الرابع خدت في الغرزة رقم 6. بعد كده 1 2 3 4 5 6 اسيب غرزة التانية التالتة الرابعة والخامسة اخد حشو. الخامسة 1 2 3 4 5 والخامسة اخد حشو 1 2 3 4 5 6 واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة والخامسة اخد حشو. يبقى كده الفراغين اللي بعد الغرزة لو بعد الفراغ الرابع اشتغلت في خامس غرزة حشو وهنا خامس غرزة حشو 1 2 3 4 5 6 هسيب غرزة التانية التالتة الرابعة الخامسة والستة اخد حشو 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 والخامسة حشو 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 والخامسة حشو 1 2 3 4 5 6 هسيب غرزة التانية التالتة الرابعة والخامسة والستة حشو. يبقى 2 بعمل في الغرزة رقم 5 وبعدين بعمل في الغرزة رقم 6 بعد كده 2 في الغرزة رقم 5 بعد كده في الغرزة رقم 6. هو الاختلاف بس في بداية السطر ونهايته. وصلت لآخر السطر عندي هنا 1 2 3 والسلسلة 4 وفي الارتفاع الثلاث سلاسل كده الغرزة رقم 5 وهاخد حشو. انا عندي في الجاكيت المفروض يبقى عندك 62 فراغ 62 فراغ. بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلتين مسافة والف الشغل هاخد حشو في السلسلة بالشكل ده. بعد كده 2 سلسلة واخد عمود في الحشو 2 سلسلة وحشو في السلاسل بالشكل ده. يبقى عمود 2 سلسلة حشو 2 سلسلة عمود 2 سلسلة حشو واكرر 2 سلسلة عمود في الحشو 2 سلسلة وحشو في السلاسل 2 سلسلة وعمود في الحشو 2 سلسلة وحشو في السلاسل بالشكل ده. وصلت لآخر السطر زي ما احنا شايفين وخدت سلسلتين وهاخد عمود في الحشو اللي في السطر اللي قبله بالشكل ده. يبقى كده دي آخر غرزة في السطر. بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وبعدين 3 سلاسل مسافة وعندي هنا فوق الحشو هاخد حشو. يبقى ارتفعت 6 سلاسل وبعدين خدت حشو فوق الحشو. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل وعندي هنا فوق العمود هاخد غرزة ضفر عبارة عن 3 لفات. ادي لفة التانية التالتة واخرج من الحلقات دي كلها يبقى معايا حلقتين اخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 واخد حشو
في الحشو اللي بعد كده زي ما احنا شايفين كده. واكرر 1 2 3 واخد بف فوق العمود 1 2 3 واخرج من الحلقات دي كلها، يبقى معايا حلقتين على الابره، اخدهم في حلقه واحده وارتفع 1 2 3 3 سلاسل، وبعدين اخد حشو فوق الحشو بالشكل ده. وصلنا لنهاية السطر وهنكمل مع بعض. هنرتفع 1 2 3 وعندي هنا فوق العمود هاخد غرزة بف عبارة عن 3 لفات كده، 3 لفات. هخرج من الحلقات بالشكل ده واخد الحلقتين في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 واخد حشو فوق الحشو وارتفع 1 2 3 واخد غرزة بف فوق العمود 1 2 3 واخرج من الحلقات. هيبقى عندي حلقتين اخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 واخد حشو فوق الحشو وارتفع 1 2 3. عندي هنا سلسلتين وعمود، هسيب السلسلتين وعندي هنا فوق تالت سلسلة هاخد عمود بالشكل ده. بعد كده هرتفع سلسلة والف الشغل واخد حشو. بعد ما اخدت غرزة الحشو هرتفع 1 2 3 4 5 وعندي هنا فوق غرزة البف هاخد حشو 1 2 3 4 5 فوق غرزة البف هاخد حشو 1 2 3 4 5 وفوق غرزة البف هاخد حشو بالشكل ده واشتغل لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وعندي هنا 5 سلاسل، اشتغلت 5 سلاسل في نهاية السطر. هسيب غرزة التانية التالتة وفي الرابعة هاخد حشو زي ما احنا شايفين كده. احنا خدنا حشو في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. هرتفع سلسلة والف الشغل واخد حشو 1 2 3 4 5 6 كده 6 سلاسل. هاجي هنا فوق الحشو واخد حشو 1 2 3 4 5 6 فوق الحشو هاخد حشو واكرر لنهاية السطر. يبقى السطر اللي قبله 5 سلاسل حشو، السطر اللي احنا فيه دلوقتي 6 سلاسل حشو. اكمل وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر 1 2 3 4 5 6 وعندي هنا الحشو هاخد حشو فوق الحشو. بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلتين مسافة والف الشغل وعندي هنا في السلاسل هاخد حشو وارتفع سلسلتين وفي الحشو هاخد عمود سلسلتين وحشو في السلاسل سلسلتين وعمود في الحشو سلسلتين وحشو في السلاسل بالشكل ده وكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وخدت سلسلتين بعد العمود هاخد حشو في السلاسل وبعدين سلسلتين وهاخد عمود في الحشو اللي في السطر اللي قبله بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. بعد كده 1 2 3 4 5 6 3 سلاسل عمود 3 سلاسل مسافة
هاجي هنا في الحشو واخد حشو وارتفع 1 2 3 وهاخد بف فوق العمود 1 2 3 واخرج من الحلقات دي كلها. هيبقى معايا حلقتين على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 واخد حشو فوق الحشو 1 2 3 واخد بف فوق العمود 1 2 3 واخرج من الحلقات دي كلها. يبقى معايا حلقتين على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 واخد حشو فوق الحشو واكرر لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. وصلت لنهاية السطر وهاخد 1 2 3 وهسيب غرزة التانية وفي التالتة هاخد عمود بالشكل ده. بعد كده ارتفع سلسلة وياخد حشو في نفس المكان. بعد كده 1 2 3 4 5 5 سلاسل وهاخد حشو فوق البف واكرر 5 سلاسل حشو 5 سلاسل حشو لنهاية السطر. ودي كده سطور وبنكررها. بتشتغلي الغرز بالطول اللي انتي محتاجاه. بعد كده هنعمل حردة الباط زي ما احنا شايفين كده. ده شكل الغرزة بتاعتنا. دلوقتي انا حددت بالماركر مكان اللي احنا هنعمل فيه الحردة. هنعد ادي غرزة بف، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، التامنة، التاسعة، العشرة، 11، 12، 13، 14، 15. هنحط الماركر ما بين 15 وال16. ده كده الصدر من قدام. عندي هنا الظهر هسيب 31 غرزة بف. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31. 31 يبقى كده في الظهر 31 غرزة بف. هنيجي في ناحية الصدر التانية هيبقى 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 غرزة بف. فاجي هنا الماركر هحط الماركر فوق البف رقم 15. فوق البف رقم 15. احنا وقفنا عند السطر اللي هو عمود سلسلتين حشو سلسلتين عمود سلسلتين حشو زي ما احنا شايفين كده. هنبتدي السطر اللي بعد كده. انا اوريدي واخده سلسله، التانية، التالتة، الرابعه، الخامسه، الستة. فياخد حشو فوق الحشو وارتفع 1 2 3 واخد غرزة بف فوق العمود. 1 2 3 واخرج من الحلقات كلها ويبقى عندي حلقتين اخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 واجي هنا فوق الحشو واخد حشو واكمل بنفس النمط لحد ما اوصل عند الماركر. وصلت لنهاية السطر وده كده اول سطر في حردة الابط. بعد كده ارتفع 1 2 3 وهاخد عمود فوق العمود ومش هكمله وهاخد عمود فوق غرزة الحشو بالشكل ده واخدهم في حلقة واحدة. دي كده غرزة البف رقم 15.
ودي كده غرزة البف رقم 14. يبقى كده اصبح عندي الناحية دي 13 غرزة بف، 13 غرزة بف زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هرتفع 1 2 3 4 5 6. ده كده السطر التاني في الحردة. هاجي هنا فوق غرزة البف وهاخد حشو 1 2 3 4 5، 5 سلاسل، وهاجي هنا اخد حشو 1 2 3 4 5، واجي هنا اخد حشو واكمل 1 2 3 4 5، واجي هنا اخد حشو واكمل لنهاية السطر. انا كده خلصت السطر وابتديت السطر الجديد، وعملت اللي هما 6 سلاسل حشو 6 سلاسل حشو، وصلت لنهاية السطر عند الحردة. زي ما احنا شايفين كده، دي اول 6 سلاسل احنا خدناها في السطر اللي قبله، بعدين خدنا 5 في 5 في 5. هاجي هنا فوق غرزة الحشو بعد ما خدت 6 سلاسل، هاجي هنا واخد حشو وارتفع سلسلة واخد عمود في تالت سلسلة 1 2 3. في تالت سلسلة هاخد حشو عمود، هاخد عمود زي ما احنا شايفين كده. بعد كده ارتفع سلسلة والف الشغل وهاخد حشو في نفس المكان. بعد كده سلسلتين واجي هنا في السلاسل الستة واخد حشو، يبقى خدت حشو سلسلتين وخدت حشو في الست سلاسل. بعد كده سلسلتين وعمود في الحشو، سلسلتين وحشو في الست سلاسل، سلسلتين وعمود في الحشو، واكرر لنهاية السطر سلسلتين عمود سلسلتين حشو. انا كده خلصت السطر الرابع في الحردة، وخلصنا السطر الخامس، وصلنا لنهايته وهنقفله مع بعض. يبقى كده ده السطر الخامس في الحردة اللي هو سطر غرزة البف. كده اصبح عندي في السطر ده 12 غرزة بف. انا عندي هنا اول ما ابتديت الحردة كان عندي 13 غرزة بف. في السطر ده اللي هو السطر الخامس في الحردة اصبح عندي 12 غرزة بف زي ما احنا شايفين كده. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. في نهاية السطر عندي هنا سلسلتين حشو، في السطر اللي قبله هاخد سلسلتين وعمود جوه الحشو بالشكل ده. بعد كده سلسلة والف الشغل. يبقى السطر اللي هبتديه ده السطر السادس في الحردة، هاخد حشو في نفس المكان وارتفع سلسلتين واخد حشو فوق غرزة البف، يبقى خدت حشو سلسلتين. بعد كده 1 2 3 4 5 واخد حشو فوق البف واشتغل شغل الطبيعي 1 2 3 4 5 واشتغل حشو فوق البف واكمل لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده الحردة بدأت تظهر معانا. اكمل وارجع لكم. وصلنا لنهاية السطر السابع في الحردة. زي ما احنا شايفين كده احنا بدأنا في الحردة في السطر اللي قبله بحشو سلسلتين، هنرتفع في نهاية السطر السابع سلسلتين وهاخد عمود في الحشو بالشكل ده.
بعد كده اخد سلسلة كده، هبتدي السطر رقم 8 واخد حشو في نفس المكان. بعد كده عمود في الحشو، بعد كده سلسلتين واخد حشو في السلاسل، سلسلتين، بعد كده عمود، سلسلتين، حشو في السلاسل الستة، سلسلتين وعمود، واكمل لنهاية السطر. يبقى بداية السطر خدت حشو وعمود على طول، بعد كده سلسلتين حشو، سلسلتين عمود. خلصنا السطر الثامن من الحردة وبدأنا في السطر رقم 9 في الحردة. كده أصبح عندي 11 غرزة ضف، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هننهي السطر. هنرتفع 1 2 3 زي ما احنا شايفين كده، وهناخد عمود فوق العمود ومش هنكمله، وهناخد عمود فوق غرزة الحشو اللي جنبها، اللي جنب العمود، وهناخدهم في حلقة واحدة، وهنرتفع سلسلة. كده التناقص في الحردة خلص معايا، هما 9 سطور. من بداية السطر العاشر هنشتغل غرز عادية، هنيجي هنا وناخد حشو، ده كده السطر رقم 10، وهنرتفع 1 2 3 4 5، وهنيجي هنا فوق البف وناخد حشو ونكمل 1 2 3 4 5، ونيجي هنا فوق البف وناخد حشو ونكرر لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. انا كده خلصت السطر رقم 10 اللي هو 5 سلاسل حشو. بعد كده نبتدي السطر ال11. هرتفع 1 2 3 4، 3 سلاسل بمثابة عمود وسلسلة مسافة. عندي هنا في اول فراغ هاخد عمود في النص، بعد كده سلسلة وعمود فوق الحشو، يبقى كده فراغين في اول السطر. بعد كده سلسلة وعمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود. يبقى اول فراغ خدت فيه فراغين، وتاني فراغ خدت فيه 3 فراغات. انا عندي هنا في السطر ده المفروض يبقى عندي 30 فراغ، 30 فراغ. فانا هشتغل في الفراغ الاول 2 فراغ، والفراغ التاني فوقه 3 فراغ، الفراغ اللي بعده 2 فراغ، والفراغ اللي بعده 3 فراغ، وهشتغل بالطريقة دي لنهاية السطر. المهم عدد الفراغات يبقى 30 فراغ، وهقول لكم ليه لما نخلص السطر. خلصنا السطر واصبح عندي دلوقتي 30 فراغ. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 فراغ. ليه 30 فراغ؟ لان 5 في 12 ب60 غرزة، 60 غرزة. انا عندي هنا عمود سلسلة عمود سلسلة 60 غرزة، فاصبح عندي 30 فراغ. انا عندي هنا 7 وردات، 1 2 3 4 5 6 7، 7 في ناحية الصدر. لما عملنا تناقص أصبح عندنا 5 وردات، أصبح عندنا 5 وردات. فال5 وردات دول هنعملهم فوق في الجزء ده، محتاج مننا إن احنا نعمل 60 غرزة علشان نقدر إن احنا نعمل ال5 وردات. فأنا دلوقتي عملت ال60 غرزة اللي هو عمود سلسلة، أصبح عندي 30 فراغ. دلوقتي هنبتدي نعمل الوردات بتاعتنا.
هاخد سلسلة واخد حشو وارتفع 1 2 3 4 5 6 7 واسيب غرزة التانية والتالتة هاخد حشو وارتفع 1 2 3 واخد عمود بلفتين في نفس المكان. دي اول بتلة واخدهم في حلقة واحدة واخد عمود بلفتين، اسيب غرزة التانية وادخل في التالتة واخد العمود التاني عمود بلفتين واخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 واخد حشو في نفس المكان بالشكل ده. يبقى كده خدت بتلتين. بعد كده 1 2 3 4 5 6 7 واسيب غرزتين عمودين وادخل في العمود الثالث واخد حشو واكرر لنهاية السطر 7 سلاسل وبعدين بتلتين 7 سلاسل بتلتين لنهاية السطر. انا كده خلصت البتلات زي ما احنا شايفين. اشتغلنا 5 وردات 1 2 3 4 5. بعد كده هنرتفع 1 2 3 4 5 5 سلاسل وهنلف الشغل وهنشتغل عمود بلفتين عندي هنا ما بين البتلتين، كمان عمود بالشكل ده وهناخدهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3 واجي هنا في نفس المكان هاخد حشو وارتفع 1 2 3 واخد عمودين بلفتين في نفس المكان غير مكتملين بالشكل ده واخدهم في حلقة واحدة. بكده الوردة اكتملت معايا. ارتفع 1 2 3 واجي هنا في ال7 سلاسل اخد حشو 1 2 3 واكرر لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا السطر وصلنا لنهايته. بعد اخر بتلتين خدنا 3 سلاسل حشو. بعد كده هناخد 3 سلاسل وناخد عمود ب3 لفات وهندخل هنا في غرزة الحشو وهنخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين في حلقتين بالشكل ده. العمود ب3 لفات بيساوي ال5 سلاسل. السطر اللي بعد كده هناخد حشو 5 سلاسل حشو 5 سلاسل حشو 5 سلاسل. بعد كده السطر اللي فوقه هيبقى عمود سلسلة عمود عمود سلسلة عمود وبعد كده هنعمل سطر ورود تاني وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده عملنا سطرين وردات وحطيت هنا الماركر في النص، سبت هنا 15 فراغ وهنا 15 فراغ هنا ناحية حردة الإبط، والجزء اللي احنا سبناه ده اللي هو هيبقى حردة الرقبة. هرتفع سلسلة وهناخد حشو في نفس المكان وهنرتفع 1 2 3 4 5 6 7 واسيب عمود التاني والتالت هاخد حشو وارتفع 1 2 3 واخد عمود بلفتين. دي البتلة الأولى وادخل على البتلة التانية بسيب عمودين وادخل في العمود التالت واحد اتنين تلاتة وفي نفس المكان حشو 1 2 3 4 5 6 7
واسيب عمود التاني وادخل في التالت حشو، 1 2 3، واخد فتلة عبارة عن 2 عمود بلفتين غير مكتملين ان هي غرزة الكلاستر، اسيب عمودين وادخل في التالت اخد البتلة التانية، واحد اتنين تلاتة، واخد حشو في نفس المكان، 1 2 3 4 5 6 7، واسيب عمودين وادخل في التالت اللي هو فيه الماركر واخد حشو، وارتفع 1 2 3 4 5، ده كده ارتفاع للسطر التاني، 1 2 3، 3 سلاسل مسافة، والف الشغل، وياخد حشو في السلاسل السبعة زي ما احنا شايفين كده. بعد كده 1 2 3، واخد البتلة التالتة، 1 2 3، واخد حشو، 1 2 3، واخد البتلة الرابعة، كده الوردة عندي اكتملت، 1 2 3، واخد حشو، 1 2 3، واكمل لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا السطر، خدنا 3 سلاسل وبعدين عمود ب3 لفات في غرزة الحشو اللي في السطر اللي قبله، يبقى العمود ب3 لفات قلنا اللي هو بيساوي ال5 سلاسل. السطر اللي بعد كده اللي هو السلاسل، هو حشو 5 سلاسل، هاخد حشو، بعدين 1 2 3 4 5، واخد حشو في بداية البتلة، 1 2 3 4 5، حشو في نهاية البتلة، وكرر لنهاية السطر 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل حشو لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، واقفله مع بعض. انا كده خدت 5 سلاسل وهاخد حشو في خامس سلسلة بالشكل ده. بعد كده هنعمل سطر عمود سلسلة عمود، ونكرر سطر الوردات، هنعمل كمان سطرين فوق السطر ده، يبقى عندي 3 سطور من الوردات. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا 3 صفوف من الوردات، وقفنا عند السطر اللي هو 5 سلاسل حشو، ده كده فتحة الرقبة. بعد كده هنعمل اخر سطر، هنرتفع 1 2 3 وسلسلة مسافة، وهنلف الشغل، بعد ما خدت 4 سلاسل، 3 سلاسل بمثابة عمود وسلسلة مسافة، هسيب غرزة والغرزة اللي بعدها هاخد عمود، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اخد عمود، سلسلة والغرزة اللي بعدها اخد عمود بالشكل ده. بعد كده سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها نص عمود، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اخد نص عمود، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اخد نص عمود، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها نص عمود، سلسلة واسيب غرزة
وادخل في اللي بعدها اخد نص عمود، سلسلة، والغرزة اللي بعدها اسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اخد حشو، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها حشو، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها حشو، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اخد منزلقة، واخد سلسلة الامان وقص الخيط. يبقى انا كده خدت بعد الارتفاع 3 سلاسل والسلسلة، خدت 3 عواميد بين كل عمود والتاني سلسلة، وعندي هنا في النص 5 نص عمود، وعندي هنا في النهاية 3 حشو، وبين كل غرزة والتانية سلسلة، وطبعا بنسيب ما بين كل غرزة والتانية سلسلة من تحت. كده السطر بيكون خلص معانا زي ما احنا شايفين كده. دي كده حردة الإبط، ودي كده حردة الرقبة. وده الجزء اللي احنا سايبينه للظهر، وهنعمل نفس الخطوات هنعملها في الصدر التاني، وهنرجع مع بعض عشان نعمل الظهر مع بعض. هكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا الصدر التاني بنفس الخطوات. احنا طبعا في الصدر الاولاني اشتغلنا في الاتجاه ده، اما الناحية التانية احنا اشتغلناها في الاتجاه ده علشان اتجاه الابرة او اتجاه وجهة الغرزة تبقى كلها ماشية في اتجاه واحد. ونخلي بالنا واحنا بنشتغل الخطوات ان احنا الناحية دي هنبتدي بالوردة، احنا هنا ابتدينا بالسلاسل، احنا هنا لما ابتدينا بالسلاسل. ليه احنا عملنا كده؟ طبعا علشان الصدر لما بنجيبه الناحية دي والجزء التاني اللي قصاده يبقوا الاتنين مراية واحدة، يبقى الاتنين على الاطراف ورد، وفي نهاية عند ناحية الباط يبقى سلاسل بالشكل ده. وعموما لما نيجي نشتغل الظهر هنعرف نشتغل الناحيتين، سواء على الصدر الناحية دي او على الصدر الناحية دي، لان احنا شغلنا هيبقى الحردة اللي هي الناحية دي هتبقى مشابهة جدا للحردة الناحية دي، والحردة اللي في الظهر الناحية دي هتبقى مشابهة جدا للحردة في الظهر في الصدر الناحية دي. فاحنا نركز كويس جدا في الحردات اللي في الظهر لان احنا هنستفاد منها كتير. زي ما احنا شايفين كده انا حطيت الماركر ده كده بداية الظهر، وحطيت ماركر تاني ده كده نهاية الظهر. دلوقتي هنبتدي نعمل الحردة اللي موجودة في الظهر اللي هي حردة الباط. طبعا زي ما اتجاه اول سطر ناحية الشمال اللي هو من اليمين للشمال، نفس الكلام في الظهر هنبتدي من اليمين للشمال. هاجي هنا زي ما احنا شايفين كده في غرزة الحشو اللي بعد الماركر دي اللي هشتغل فيها. دلوقتي انا ربطت الخيط وهرتفع 1 2 3 سلاسل. بعد ما ارتفعت ال3 سلاسل هاجي هنا فوق العمود اللي هو فوق غرزة البف وهاخد عمود بالشكل ده.
يبقى 3 سلاسل وبعدين عمود، 1 2 3 3 سلاسل وبعدين حشو، 1 2 3 3 سلاسل، وفوق العمود هشتغل اول غرزة بف في السطر من 3 لفات، وهخرج من حلقتين بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل وبعدين حشو. بنشتغل شغلنا العادي. بعد كده هو اول سطر، اول بداية السطر بس اللي بتبقى 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، وفي نهاية السطر نفس الكلام. اكمل وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، وقلنا الماركر الاحمر هو نهاية الظهر. هنرتفع 1 2 3 زي ما احنا شايفين كده، وهاجي هنا فوق العمود واخد عمود ومش هكمله، وفوق الحشو هاخد عمود ومش هكمله، واخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. بعد كده هنرتفع 1 2 3 4 5 6، 4 سلاسل بمثابة عمود بلفتين وسلسلتين مسافة. هنلف الشغل هاجي هنا فوق البف واخد حشو. بعد كده 1 2 3 4 5، وفوق البف هاخد حشو. يبقى كده 5 سلاسل. يبقى هي بداية السطر بس اللي هي 6 سلاسل، اللي هي عبارة عن عمود بلفتين وبعدين سلسل عمود بلفتين وسلسلتين. بعد كده حشو و5 سلاسل، وهنشتغل بعد كده عادي 1 2 3 4 5، وفوق البف هاخد حشو واكمل لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر التاني في الحردة. احنا بنشتغل طبعا في الظهر. اخر حاجة هنشتغلها سلسلتين، وهناخد عمود فوق زي ما احنا شايفين كده اللي هو اخر عمودين، وهناخد عمود بلفتين، نخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين بالشكل ده. يبقى سلسلتين وعمود بلفتين. بعد كده هنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة، وهنلف الشغل. بعد كده هنيجي هنا فوق الحشو وناخد حشو. بعد كده 1 2 3 4 5 6، نيجي هنا فوق الحشو وناخد حشو ونشتغل شغلنا الطبيعي. 1 2 3 4 5 6، وفوق الحشو ناخد حشو بالشكل ده لنهاية السطر. هو الاختلاف في بداية السطر احنا خدنا عمود وسلسلة اللي هي ال4 سلاسل. انا كده وصلت لنهاية السطر الثالث في الحردة. انا عندي هنا ال6 سلاسل اللي في السطر اللي قبله. هرتفع سلسلة واخد عمود في ثالث سلسلة، هعد 1 2 3 اللي هي في رابع سلسلة من ناحية دي، هاخد عمود بالشكل ده. بعد كده هاخد سلسلة ولف الشغل. كده بداية السطر الرابع في الحردة. هاخد حشو في نفس المكان وارتفع سلسلتين واخد حشو فيه 6 سلاسل، يبقى حشو سلسلتين حشو. بعد كده سلسلتين عمود في الحشو، سلسلتين حشو في ال6 سلاسل، وهكذا لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. اخر حاجة خدتها عمود سلسلتين حشو. عندي هنا في نهاية السطر اللي قبله بداية السطر اللي قبله كان 4 سلاسل اللي هي بمثابة عمود وسلسلة. هاخد سلسلتين وهسيب غرزة سلسلة، وهاجي في تالت سلسلة واخد حشو. ال4 سلاسل اللي احنا ابتديناهم في بداية السطر اللي قبله. عندي هنا في تالت سلسلة خدت حشو وسبت سلسلة. بعد كده ارتفع 1 2 3 4 5، 3 سلاسل بمثابة عمود وسلسلتين مسافة.
والف الشغل. عايزه اقولك على حاجه قبل ما نبتدي السطر. احنا هنا في الظهر اصبح عندنا بعد ما عملنا الحردة في السطر بتاع غرز البف اصبح عندنا 27 غرزة بف في الظهر. اول ما بدأنا السطر الاولاني في الحردة اصبح عندنا 27 غرزة بف. دلوقتي هنبتدي السطر الخامس في الحردة. انا كده ارتفعت 5 سلاسل. هاجي هنا في الحشو واخد حشو 1 2 3، واجي هنا فوق غرزة العمود هاخد غرزة بف بالشكل ده. 1 2 3 وحشو جوه الحشو 1 2 3 وغرزة بف فوق العمود. 2 3 بالشكل ده. 1 2 3 وبعدين غرزة حشو ونكمل لنهاية السطر. المفروض يبقى عندي في السطر ده 25 غرزة بف. احنا هنا في السطر اللي قبله كان 27، السطر ده هيبقى عندنا 25 غرزة بف، لان احنا في كل سطر غرزة بف بنتخطى غرزة من على الطرف ده وغرزة من على الطرف التاني. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. اخر حاجة خدتها غرزة البف وبعدين الثلاث سلاسل وبعدين الحشو. بعد كده هاخد سلسلتين وهاخد عمود في غرزة الحشو. احنا في السطر اللي قبله خدنا حشو وبعدين سلسلتين، في غرزة الحشو دي هاخد فيها عمود بالشكل ده. بعد كده هاخد سلسلة والف الشغل. بعد ما خدنا السلسلة هناخد حشو في نفس المكان ونرتفع سلسلتين وهنيجي هنا فوق غرزة البف وناخد حشو. احنا طبعا عدينا غرز البف في السطر ده لقيناهم 25 غرزة بف. بعد كده 1 2 3 4 5 ونشتغل شغلنا العادي 5 سلاسل وبعدين حشو 5 سلاسل حشو 5 سلاسل حشو لنهاية السطر. وبرضه هنشتغل سلسلتين حشو في نهاية السطر زي بداية السطر بالظبط. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. اخر حاجة خدناها غرزة الحشو اللي فوق غرزة البف. بعد كده سلسلتين وهاخد حشو في تالت سلسلة من السطر اللي قبله. انا عندي هنا 5 سلاسل، خدت حشو في تالت سلسلة. بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلتين مسافة وهلف الشغل. بعد كده هاخد حشو فوق الحشو وارتفع 1 2 3 4 5 6 وهاخد حشو فوق الحشو. بعد كده 6 سلاسل 1 2 3 4 5 6 وهاخد حشو في الحشو واكرر لنهاية السطر. وصلت لحد السطر السابع في الحردة اللي هو 6 سلاسل حشو لنهاية السطر. عندي هنا سلسلتين حشو، هشتغل سلسلتين واخد عمود في الحشو بالشكل ده. بعد كده سلسلة والف الشغل. هاخد حشو في نفس المكان واخد عمود في الحشو بالشكل ده. يبقى بداية السطر حشو عمود، بعد كده سلسلتين وحشو في الست سلاسل، سلسلتين وعمود في الحشو، سلسلتين
وحشو في ال6 سلاسل، وهكذا لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. وصلت لنهاية السطر الثامن في الحردة. انا خدت سلسلتين بعد الحشو زي ما احنا شايفين كده، وهاخد عمود في الحشو. بعد كده هاخد حشو، هسيب سلسلتين، وفي تالت سلسلة 3 سلاسل دول بمثابة عمود هاخد حشو بالشكل ده. السطر التاسع اللي هو الأخير في الحردة هرتفع 1 2 3 والف الشغل، هاخد عمود فوق العمود، والاتنين دول بمثابة عمود واحد بس. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل، وهاخد حشو فوق الحشو، 1 2 3 وهاخد غرزة بف فوق العمود، 1 2 3 وهاخد حشو فوق الحشو، وهشتغل بنفس النمط لنهاية السطر. هاخد غرزة بف وبعدين 3 سلاسل حشو 3 سلاسل بف، وهكذا زي ما احنا شايفين كده. ونهاية السطر هتبقى زي بدايته، خدنا عمودين في غرزة واحدة، نفس الكلام في نهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر التاسع زي ما احنا شايفين كده، 1 2 3 وهاجي هنا فوق العمود واخد عمود ومش هكمله، وفوق غرزة الحشو هاخد عمود ومش هكمله، واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع سلسلة والف الشغل كده. مش هنعمل تناقص تاني. هاجي هنا واخد حشو واشتغل 1 2 3 4 5 واخد غرزة حشو، واشتغل بنفس النمط لنهاية السطر. ده كده السطر العاشر اللي في الحردة. ده كده بداية الشغل الطبيعي، 5 سلاسل حشو لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده، وهاخد حشو فوق العمودين اللي احنا خدناهم في غرزة واحدة بالشكل ده. كده اصبح عندنا 23 غرزة بف في السطر ده، اللي هو السطر يعتبر التالت من غرز البف في الظهر. ادي كده السطر الاول في الظهر، السطر التاني، السطر التالت. السطر الاول كان عندنا 27، السطر التاني كان عندنا 25 غرزة بف، السطر التالت اصبح عندنا 23 غرزة بف. السطر ده بقى 1 2 3 4، السطر ال11 يعتبر في الظهر. انا كده خدت عمود سلسلة، واول فراغ هعمل عمود سلسلة عمود، يبقى عندنا فراغين فراغين، سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود في الحشو. يبقى الفراغ الاولاني فوقه فراغين، الفراغ التاني فوقه 3 فراغات، وهكذا لنهاية السطر. المفروض يبقى عندي 63 فراغ. هكمل وارجع لكم. انا كده خلصت السطر، وحاولي انك تظبطي الفراغات على اساس ان هم يطلعوا معاكي 63 فراغ. دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. كده 30 فراغ. 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 فراغ. دلوقتي هنعمل السطر اللي بعد كده. هنرتفع سلسلة ونلف الشغل،
في نفس المكان هاخد غرزة حشو وارتفع 1 2 3 4 5 6 7. هسيب عمود التاني وادخل في التالت اخد حشو. يبقى البداية سلاسل اللي هي سطور الورد، سطر الورد البداية سلاسل والنهاية برضو هتبقى سلاسل. يعني انا عندي هنا في الجزء اللي عند الرقبة عندي في البداية سلاسل وفي النهاية سلاسل. نفس الكلام في الظهر، هيبقى البداية سلاسل والنهاية سلاسل، وهيبقى عندي في الظهر 10 وردات. انا عندي هنا في الظهر من تحت كان عندي 14 وردة، فشلت 2 من على اليمين و2 من على الشمال، يبقى اصبح عندي 10 وردات. المفروض يبقى عندي 10 وردات من فوق. هنكمل بنفس النمط. هتعملي 5 ادوار من الورود، 5 ادوار. يعني عندي هنا في الجاكيت من قدام عندي دورين وبعدين ارتفعنا 3 ادوار، يبقى في الظهر يبقى 5 ادوار من الورود. هنعمل ال5 ادوار من الورود وارجع لكم. وزي ما قلت لكم الظهر هيبقى بدايته سلاسل ونهايته سلاسل. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا 5 ادوار من الورود. ادي دور، التاني، التالت، الرابع، الخامس. وقلنا ان البداية سلاسل، البداية سلاسل والنهاية سلاسل زي ما احنا شايفين كده. انا عملت فوق في الكتف زي ما عملنا في الصدر بالظبط، اللي هو اخر سطر احنا عملناه عواميد زي ما احنا شايفين كده، بس في اختلاف بسيط ان انا خدت عمودين في بداية السطر، ارتفاع 3 سلاسل وعمود. هنعمله مع بعض الناحية التانية. زي ما احنا شايفين كده احنا لما اشتغلنا اخر سطر في الكتف خدنا عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، وبعدين خدنا 5 نص عمود ما بين كل نص عمود والتاني سلسلة، وبعد كده خدنا 3 حشو ما بين كل غرزة حشو والتانية سلسلة، وفي الاخر خدنا سلسلة منزلقة. نفس الخطوات دي احنا عملناها زي ما قلت لكم مع اختلاف بسيط اللي هي في بداية السطر. اما نيجي هنا نشتغل في الكتف من ناحية الظهر، هنشتغل من اول السلسلة اللي هي هتبقى سلسلة وبعدين حشو. فهنشوف مع بعض ازاي بحيث ان احنا ناخد مع بعض الطريقتين. هنيجي هنا هنسيب السلاسل دي وهنيجي من عند الحشو وهنشبك الخيط. طبعا انت عايزة تشتغلي منزلقة في منزلقة لحد ما توصلي للغرزة، طبعا ده بيرجع لك. هرتفع سلسلة وهسيب غرزة وادخل في اللي بعدها هاخد حشو، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها حشو، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها اخد حشو. يبقى كده 3 حشو. بعد كده السلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها نص عمود، سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها نص عمود. ده كده تاني نص عمود، سلسلة وتالت نص عمود، سلسلة ورابع نص عمود، سلسلة وخامس نص عمود، سلسلة وهناخد عمود، سلسلة وناخد العمود اللي بعده، سلسلة وناخد العمود التالت. طبعا بنسيب غرزة من تحت، سلسلة وهناخد في الحشو عمود ومش هنكمله، وهنسيب سلسلة وندخل في السلسلة اللي بعد كده وناخد عمود ومش هنكمله وناخدهم في حلقة واحدة. دي نفس الخطوات اللي احنا عملناها في الكتف التاني مع اختلاف ان احنا اشتغلنا بالعكس.
بعد كده هناخد سلسلة الامان ونقص الخيط. ده كده اخر سطر في الظهر زي ما احنا شايفين كده. ده كده الوش بتاع الجاكيت. فهنجيب الكتفين على بعض بالشكل ده عشان هنخيط الخياطة كلها في الظهر. طبعا كل الخيوط دي بننضفها زي ما احنا شايفين كده. هنجيب عمود فوق عمود ونص عمود قصاد النص عمود وقصاد كل غرزة حشو بالشكل ده قصاد الغرزة بتاعتها. فهنخيط الجزء ده كده لحد اخر السطر، غرزة قصاد غرزة، سلسلة قصاد سلسلة، عمود قصاد عمود بالشكل ده. هنخيط الجزء ده كده نفس الكلام الناحية التانية. هنجيب برضو عمود قصاد عمود وسلسلة قصاد سلسلة، غرزة قصاد غرزة بالشكل ده. وهنخيط غرزة قصاد غرزة. ده كده على الكتف. هكمل وارجع له. زي ما احنا شايفين كده احنا خيطنا غرزة قصاد التانية، اصبح الشكل زي ما احنا شايفين كده. ده كده الكتف. زي ما احنا شايفين كده الجاكيت كده خلص معانا. ده الجزء الاولاني، والجزء التاني ان شاء الله هنشرح عمل الاكمام. واللي اول مره تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. مع السلامه.